حناخد ملاحظات حبيبنا هيثم. شفتوا كذا سجل بعض الملاحظات اللي حنسمعها الان. تفضل. اعتذر على طلعت النشاز اللي صارت. لا ابدا، يعني هذا الشيء طبيعي اللي يصير، وما يعني ما يلغي جمال اللي قدمته. شكرا على ثقتك. واحد، في حاجه تفوقت فيها على نفسك بشيء كبير، ممكن يتفق معاه الاستاذ جهاد ويتفقوا معاه الشباب، انه صعب انك تكون من خارج منطقه الحجاز وتؤدي الاداء الحجازي بالطريقه هذه. فامانه هنك سليم، ركوزات سليمه، عرب جميله، ذكاء منك، تصرفت انك خليت الموضوع المفروض كان يكون على زمن، بس انت خليته فالت عشان تاخذ راحتك في موضوع العرب والتصرف، وحطيت لمستك في النشيد. اهنيك على اللي قدمته. النشاز طبيعي يحصل، حصل شيء بسيط كذا، بس نصيحه، لا تخلي الحماس اللي فيك او حماس اللي قدامك ياثر على ادائك، ركز على ادائك وماشي صح. واليوم انا جدا مبسوط من اللي اديته اليوم. حلو هيثم، احنا قلنا واتفقنا انه حنقيم على الاداء اللي على المسرح. اي نعم. هل مقطوعه النشاز هذه حتاثر في التقييم؟ ما اكون صريح معاه، المقطوعه اكيد تاثر، لكن جميل. زي ما قلت لك ما يلغي جمال اللي اديته. يمكن هذه من اقوى الاناشيد واصعبها، فيها عرب معينه، فيها تصرف معين، حتى صحيح. زمنها في صعوبه. ما يلغي صراحه النشاز شيء بسيط، الدرجه ما حتكون كبيره يعني اللي حتنقص يعني. شكرا هيثم، يعطيك العافيه حبيبنا انس. الله يعافيك حبيبي، كنت بطل والقادم اجمل. شكرا اعطوه تحيه.